أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا ذا الفضل العظيم صل على فضلك العظيم وآله وصحبه وبارك وسلم. تفضل علينا بفضلك العظيم. يا لطيف يا رزاق يا حل المشكلات يا لطيف يا رزاق يا حل المشكلات يا لطيف يا رزاق يا حل المشكلات يا لطيف يا رزاق يا وهاب. اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد يا رجائي يا منائي يا دوائي يا شفائي يا كفائي كفي يحيي يا غفور يا غفور يا غفور. يغفر لي خطيئتي يوم يبعثون. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا كريم يا كريم يا كريم. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا حل
حل المشكلات يا ذا الفضل العظيم صل على فضلك العظيم وآله وصحبه وبارك وسلم تفضل علينا بفضلك العظيم يا لطيف يا رزاق يا حل المشكلات يا لطيف يا رزاق يا حل المشكلات يا لطيف يا رزاق يا حل المشكلات يا لطيف يا رزاق يا وهاب اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد يا رجائي يا منائي يا دوائي يا شفائي يا كفائي كفي يحيي يا غفور يا غفور يا غفور يغفر لي خطيئتي يوم يبعثون يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا كريم يا كريم يا كريم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا ذا الفضل العظيم صل على فضلك العظيم وآله وصحبه وبارك وسلم تفضل علينا بفضلك العظيم.
يا لطيف يا رزاق يا حل المشكلات يا لطيف يا رزاق يا حل المشكلات يا لطيف يا رزاق يا حل المشكلات يا لطيف يا رزاق يا وهاب اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد يا رجائي يا منائي يا دوائي يا شفائي يا كفائي كفي يحيي يا غفور يا غفور يا غفور اغفر لي خطيئتي يوم يبعثون يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا كريم يا كريم يا كريم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.